لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله مولانا العظيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين. يا أرحم الراحمين. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا كريم يا أرحم الراحمين. اللهم يا قاضي الحاجات اللهم يا قاضي الحاجات اللهم يا قاضي الحاجات اللهم يا كافي المهمات اللهم يا دافع البليات اللهم يا شافي الأمراض اللهم يا رافع الدرجات اللهم يا مجيب الدعوات يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. اللهم احفظنا يا فياض من فتنة الدجال. اللهم احفظنا يا فياض من عذاب الدنيا والآخرة. اللهم احفظنا يا فياض من عذاب جهنم. اللهم احفظنا يا فياض من عذاب النار. صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب.